طبعا الجنوب مهمش من الحكومتين الشرقية والغربية، وهذا شيء عيب، نعتبره احنا عيب. حتى عليه اثر في الوسائل الاعلامية، شرق غرب شرق غرب، شنو جنوب؟ احنا ماناش ليبيين، حتى احنا ليبيين. يعني كلمة عبر الاثير ولا الاعلام ما يقولوش فيها جنوب، شرق غرب، هذه ليبيا شرق وغرب بس، وين الجنوب يا ساده؟ ما نرضى هذا الكلام. طبعا انا قلت قصيدة بالكلام هذا على الجنوب الغربي المهمش، نقول لا منو يسهل عالجنوب وهلها مهمشينها تهميش ليل قتلها، ولا منو يسهل عالجنوب وهلها مهمشينها تهميش ليل عزلها. احنا انعزلنا، لا عليكم مال جنوب البلد ما يشجيكم، المال ما تخافوا الله ينظر فيكم، صيجوركم كلكم الجوع عجلها، ولعناتنا ما زال تلحق فيكم قد ما تديروا وربنا يسجلها، ولا من ينشد عالجنوب وهلها مهمشينها تهميش ليل قتلها، ولا من ينشد عالجنوب وهلها مهمشينها تهميش ليل قتلها، لا نواب ولا من يقول الحق يا الأحباب، ما لقيت كان العفن والكذاب وصاحب الطمعة شانط شايلها، هابا وراكم يوم فيه حساب قد ما تديروا ربنا يسجلها، ولا من ينشد عالجنوب وهلها مهمشينها تهميش ليل قتلها، وراكم يوم، قال وراكم يوم على الله تمشوا كل في الدموم، يا من لعبتوا بمصير القوم ليكم نصيحة كلمتي نرسلها، راهو وراكم مظلم وجلكم محتوم، كلمة قديمة موش نقايلها جد. هاو جنوب قال مهمشينها تهميش ليل قتلها، قال الكل نساكم شرق وغرب في العرا خلوكم، لا ضي يشعل لا قروش عطوكم، يا اعلام انجل كلمتي سجلها، بالك تطيح في ناس ويحسوكم وجيش جيشنا والغار جاي ينشلها، ولا منو يسهل عالجنوب وهلها مهمشينها تهميش ليل قتلها، قال لا سراج ولا وثني للوطن جاب علاج، ارفعوا ايداكم فوق يا حجاج كل الدعاوي ربنا يقبلها، نبغي المطر ما لقيت كان عجاج هاي واحلة خلص الله وحلها، ولا منو ينشد يا سادة عالجنوب وهلها مهمشينها تهميش ليل قتلها. والسلام عليكم ولم الله شامل.